السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا سو بارتي بتيت سي، غادي نشوف فيها لا سوم اي لو برودوي دو سوليسيون دو اون ايكواسيون دو سكون دوغري. غادي نشوف معكم هاد لا بروبريتي هادي وغادي نديرو ليها لابليكاسيون. في لا فيديو اللي فات شفت معكم هاد لي زيكزرسيس هذا. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كاتريام بارتي، غادي نشوف فيها لا سو بارتي بتيت ا، غادي نشوفو فيها la factorisation du trinom ax au carré plus bx plus c. غندير معكم هاد لا بروبريتي ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي يتابعوا غنحاول ندير معكم لو سين دو ترينوم ax au carré plus bx plus c. نرجع معكم دابا لا بروبريتي. لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا سي l'équation شنو هي l'équation هادي ax au carré plus bx plus c مال هادي إلا كانت هاد l'équation admet deux solutions alpha et bêta. مزيان. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ الوغ الا كانت هاد ليكواسيون هادي هنايا تلك الا رديتو البال دو سوليسيون كي دايرين هاد لي سوليسيون راه سون ديستينك، معنى اخر الفا مختلفين. الوغ شنو؟ الوغ سي سوليسيون فيريفيون هاد جوج تاع لي بروبريتي لا سوم تاعهم كيساوي موان بي على ا والبرودوي تاعهم كيساوي سي على ا. مزيان. دونك اول حاجه خصكم تلاحظوها بويسكو هاد ليكواسيون هادي ادمي دو سوليسيون ديستينك ا الفا ا يا الفا، دونك الديسكريمينون تاع هادي غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ دونك لو ديسكريمينون دلتا اللي كيساوي بي كاري موان 4 ا سي غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. غادي يكون هذا ستريكتومون بوزيتيف، داكشي علاش ليكواسيون غتكون ادمي دو سوليسيون ديستينك. مزيان. هنايا موان 4 ا سي اسمحوا لي عفاكم. اي دونك واحد الحل فيهم غيكون كيساوي موان بي موان راسين دالتا على دوزا، والاخر غيكون كيساوي موان بي بلس الراسين اي اون بوز ولا بوزون. غادي ناخد الفا هي شنو؟ هي موان بي موان راسين دلتا كلشي على دوزا، وغادي ناخد بيتا هي شنو؟ هي موان بي بلس الراسين تاع دلتا كلشي على دوزا. تقدر تقلب هادو ماشي مشكل، بحال دونك غنمشي نمشي نفيريفي واش بصح لا سوم كيساوي موان بي على ا. دونك اون دونك اول حاجه مونطرون كو الفا بلس بيتا ايكال شنو؟ موان بي سور ا. غنحاول نمونطري هادي، يلاه تبعوا معايا. اون الفا بلس بيتا ايكال غادي نمشي نرومبلاسيو الفا بداكشي اللي كتساوي وبيتا بداكشي اللي كتساوي. غتعطينا هي موان بي موان راسين تاع دلتا كلشي على دوزا. مزيان. بلس موان بي بلس الراسين تاع دلتا كلشي على دوزا. مزيان. عندنا الدينوميناتور كومان غادي نحتفظو به. دونك عطينا هنا موان بي موان الراسين تاع دلتا، البلس مع الموا عطينا موان بي، والبلس مع البلس عطينا بلس الراسين تاع دلتا. عندي هنا موان الراسين تاع دلتا وعندي هنا الراسين تاع دلتا، دونك هادي غيمشي مع هادي. غتبقى لنا هنا موان دو بي، حيت موان بي هي موان دو بي على دوزا. غتمشي دو مع دو غادي تبقى لنا موان بي سور ا. دونك ها هو لا سوم تاعهم. دونك لا بار سويت الفا بلس بيتا ايكال موان بي سور ا. مزيان. دابا اش غندير؟ دابا غندوز للبوان الثانيه.
غنحاول نمونطري بان البرودوي الفا فوا بيتا كيساوي سي على ا. montrons que alpha fois bêta égale C sur A. On a alpha fois bêta. غنمشي نرومبلاسي الفا بداكشي اللي كتساوي وبيتا بداكشي اللي كتساوي. شنو هي الفا؟ ها هي موان بي موان راسين تاع دلتا على 2 ا. هادشي كامل فوا شنو؟ فوا بيتا. شنو هي بيتا؟ هي هاد. أول حاجة 2 فوا 2 هي شنو؟ هي 4 أ كاري. 2 فوا 2 هي 4 أ فوا أ هي أ كاري. مزيان. يلا حاولوا تتبعوا معايا فيكم. إلا لاحظتوا هادي كتكتب على شكل إكس موان إيكغيك لو تو فاكتور تاع إكس بلس إيكغيك. مزيان. هادي راها ايدونتيتي روماركابل اكس موان ايكغيك فوا اكس. شنو هي اكس دابا عندي؟ اكس هي موان بي بلس ايكغيك. مزيان. شحال كتساوي هاديك؟ هاديك راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس او كاري موان ايكغيك او كاري. دوكا تعطينا شنو هي اكس؟ هي موان بي لو تو او كاري. هنا عندي البلس وهنا عندي الموان. دوكا تعطينا موان ايكغيك او كاري. شنو هي ايكغيك او كاري؟ هي الراسين تاع دلتا لو تو او كاري. مزيان. دونك موان بي او كاري موان بي او كاري راه هي بي او كاري. موان بي او كاري موان زا او كاري راه هي ان و بي او كاري ها هي. مزيان. هنا غتعطينا الراسين تاع دلتا او كاري غتعطينا هي دلتا كلشي على 4 ا كاري. مزيان. شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض دلتا بداكشي اللي كتساوي. شحال كتساوي دلتا؟ بي كاري موان 4 اسي. ها هي بي كاري موان 4 اسي. ما درت والو غير رومبلاسي دلتا بداكشي اللي كتساوي. غير هو خصك لي بارونتيز عافاك ضروري. دوكا تعطينا بي كاري موان بي كاري وهنا الموان مع الموان تعطينا بلس 4 اسي كلشي على 4 ا كاري. مزيان. دونك هادي مشات مع هادي غتبقى لنا 4 ا سي على 4 ا كار. مزيان. غتمشي ل 4 مع ال 4. مزيان. وغتعطينا ا سي. شنو هي ا كاري؟ راه هي ا فوا ا وغتمشي عاوتاني واحد الا مع ا غتبقى لنا سي على ا. كونكليزيون. دونك شحال كيساوي دابا البرودوي؟ دونك الفا فوا بيتا ايكال سي سور ا. نتمنى هادشي يكون باين وواضح. مزيان. دابا انا درت معكم ديمونستراسيون تاع لا بروبريتي. دابا غنمشيو نابليكيو هادشي. يلا ناخدو لابليكاسيون. عطاونا لابليكاسيون قالوا لنا اون كونسيدير ليكواسيون او. دونك اول حاجه اون ا ليكواسيون او هي هادي. هي 2020 x au carré moins 2021 x plus 1 égale à 0. أول حاجة اشنو كنقصدو بأ؟ هو الكوفيسيون تاع x كاري اللي هو في هذه الحالة 2020. b هو الكوفيسيون تاع x اللي هو موان 2021. وشنو هو السي؟ هو المونوم كونستونت اللي هو 1 في هذه الحالة. مزيان. دابا شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا روماركي كو ان ايت اون سوليسيون ايفيدون دو ليكواسيون. نمشي نعاود بانت لكم هذا الرومارك ولا لا؟ انا اللي باقي ما بانش ليه. قلنا غنمشي فيما لقيت اكس غادي نعوضها ب 1. دونك عطاتنا 2020 فوان 1 او كاري moins 2021 fois 1 plus 1. شحال كيساوي هادشي؟ هادي غتعطينا 2020
بلوس 1 بلوس هاد الان هادي، وهنا غتعطينا موان 2021. هادي غتعطينا هي 2021 موان 2021 اللي هي زيرو. دونك اش ممكن نقولوا؟ نقدروا نقولوا بان 1 يتيون راسين ولا يتان زيرو تاع هاد البولينوم، ولا نقولوا دونك 1 يتيون solution de l'équation E. مزيان. دابا شنو قالوا لنا؟ ولا برونون دابا اش غندير دابا؟ غناخذ الفا هو 1. شنو قالوا لنا بعدا هنايا؟ قالوا لنا بوي ديتيرميني لا دوزيام سوليسيون. دابا هادي الا مشينا حسبنا ليها الديتيرمينون غادي نلقاو راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد ليكواسيون غادي تكون ادمي دو سوليسيون. الا حسبنا دلتا غادي نلقاو ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد ليكواسيون هادي غادي تكون ادمي دو سوليسيون. لقينا الفا، شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا بيتا. دونك اش غندير هنا؟ ديتيرمينون ندير هنا لوطر سوليسيون بيتا. دابا هاد بيتا ما عرفناش شحال كتساوي. دونك هنا كيفاش غادي نحدد هاد بيتا؟ تقدر تستعمل هاد لا بروبريتي هادي، ولا تقدر تستعمل هادي اللي استعملتي مزيان، بجوجهم غيعطيوك الحل. غندير هنا اون سي كو، نعلم ان الفا دابا شحال كيساوي الفا. دابا خديت الحل الاولاني، دابا راه مونطرينا بان راه سوليسيون. دونك خديت الفا هو واحد. دابا شنو بقى ليا؟ بغيت نحدد بيتا. دونك اون سي كو الفا فوا بيتا شحال كتساوي؟ كتساوي سي على ا. باش تحدد بيتا تقدر تستعمل هاد البرودوي، تقدر تستعمل لاصوم اللي درتي، بجوجهم غيعطيوك نفس بيتا. الور هذا غنمشي نعوض. دونك اشنا هي الفا؟ هي واحد. دونك عطاتينا واحد فوا بيتا كتساوي سي. شنو هي السي؟ هي 1. وشنا هي ا؟ هي 2020. دونك شنو هي واحد فوا بيتا؟ هي بيتا. دونك شحال كتساوي بيتا؟ هي واحد على 2020. دونك هذا هو لوطر سوليسيون، هي 1 سور 2020. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوف معكم لا 4 بارتي، غادي نشوفوا فيها جوج تاع لي سوب بارتي، وحده خاصه بالفاكتوريزاسيون وحده خاصه بالطابلو سين تاع بولينوم دو دوغري 2 ولا اللي كنسميوها ترينوم. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.